فأقبلوا على ربكم وأطيعوه وتوبوا إليه واستغفروه، فإنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة. وإن الله عز وجل يقبل توبة التائبين ويعفو عن المستغفرين إذا لجأوا إليه صادقين منيبين. أن الاستغفار من أعظم أسباب تنزل الرحمات الإلهية والألطاف الربانية وحصول الفلاح في الحياة الدنيوية والأخروية، كما قال رب البرية: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.